جيبي نص صدر تاع الدجاج وال moule الاسطوري ديالك، وروحي نديرو ابنن صبيعات de poulet au fromage، يجيو بزاف بنان وماشي ناشفين، ورايحه ديري بيهم حاله في هذا رمضان. نحكموا صدر الدجاج المرحي ديالنا، نزيدوا له الملح، فلفل الكحل وشوية بابريكا، نص كاس تاع la chapelure، مغرف زيت، شوية معدنوس، الاصفر تاع ولاد الدجاج ونص بصله مرحيه. نخلط le tout وموراها نفرش le papier film ونحط le poulet ديالي وندير في قلبه le fromage fondu. نلوي بهذه الطريقة ونحطوهم 10 دقائق au frigo باش يشدوا روحهم مليح. Ensuite نخرجهم ونقليهم في شوية زيت. وهنا نحكموا le moule الاسطوري تاعنا محبوب الجزائريين، نديروا له la béchamel. انايا استعملتها واجدة من عند البستان، بزاف بنينه وما نسحق لا نطيب لا نكسر راسي، surtout في هذا رمضان ان شاء الله. نديروا في le plateau شوية بطاطا مقلية اللي قطعتها en dés، نكمل la béchamel. Après نجي نبلاصي صبيعات الدجاج ديالي، نزيدو la béchamel et les fromages، ديروا واش حبيتو bien sûr. نبعث le plateau ديالي au four باش يتحمر مليح وشهيه طيبة. واش رايكم؟